معلومات عن العصفور. العصفور هو طائر جميل صغير الحجم، له ألوان وأشكال مختلفة. صوته جميل يسمى زقزقة أو تغريد، ويتغذى على الحبوب والحشرات، فهو من أكلة كل شيء. يصنع العصفور عشها عادة من أوراق الشجر الرفيعة والريش، حيث يبني عشها على الأشجار. تضع الأم البيض في العش وترقد عليه حتى يقفز، وذلك لكي تحميها وتمدها بحرارة لازمة حتى تفقس. بعد فترة تخرج فراخ صغيرة تشبه بقطع المدينة صغيرة من الريش. تعتني الأم بفراخها وتعود إلى الصيد لتطعم صغارها. يتولى كل من الأب والأم رعاية الفراخ الصغيرة. كانت معكم ندى الجدي تحت إشراف المعلمة منال مطر. لا تنسوا تحطوا لايك، سبسكرايب، كومنت، شير، ومع السلامة.